سلام بيوتيز، ان شاء الله كامل بخير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. واليوم راح نكملوا سلسله الفرق بين لا ديفيرونس اونتر اللي نعرفوا فيها الفرق بين منتوجين كما قلت لكم، سواء منتوجات كوسميتيك ولا ماكياج. فوالا نيمبورط كال جون في تحب تماكيي ولا بدات تماكيي ولا اي مرة ما تعرفش لا ديفيرونس اونتر اللوز باودر ولا بودر كومباكت. اليوم راح نعرفوا الفرق بيناتهم. فوالا دونك اولا نبداو باللوز باودر ولا لا بودر ليبر. تجي هكذا على هذا الشكل، شغل تجي هكذا شغل فارينه ولا شغل مايزينا. فوالا تجي فريمون هكذا ليكيد بودر. هذه اللوز باودر. اللوز باودر الاستعمال ديالها دونك تدخلي تقولي واش نشري لوز باودر ولا لا بودر كومباكت ولا بالعربيه البودره المضغوطه اللي تجي هكذا معروفه من زمان الزماني. هاديه دونك هاديه تقولي نشري هادي ولا نشري هادي، تقعدي توجور تيزيتي. هي في زوج عندهم دور مهم ودو بريفيرونس يكونوا عندك في زوج. بيان سور لوز باودر عندها نفس الدور تاع البودر كومباكت، مي كاين شويه اختلاف بيان سور انتر لي دو، مي في زوج عندهم دور مهم. الدور تاع لا بودر ليبر اللي تجي هكذايا على هذا الشكل، كو بعد ما ديري فون دو تان تاعك ولونتي سيرن وينشف هذاك لونتي سيرن تو، دونك شدي بال ليبونجا ديالك اللي تكون نديه شويه، ديري منها شويه وحطي باش تبتي لونتي سيرن ديالك والفون دو تان تاعك. ولا كاين كاريمون يشدو يديروا شويه هكذايا هنايا ويديروا في الفرشات تاعهم، ينقصوا ويديروا في واش كامل وجههم. كما قلت لكم كاين يديروها بالليبونجا يحطوها ويديروا مكياج تاع عينيهم، كي يكملوا ينفضوا هذيك لا بودر ليبر. الدور تاعها باش يشد لك الفون دو تان لونتي سيرن لونغ دوري، تاني باش ينقص لك شويه هذيك الافرازات تاع الدهون الا كانت عندك بشره دهنيه وتمتم تزيت لك. تاني الدور تاعها كاين يحبوا باش يبرزوا الكونتورينغ ديالهم، يعني كي ديري الهايلايت اللي ان شاء الله هذا الموضوع تاع الفرق بين الهايلايت والبرونزر راح نهضر عليه في الفيديو الجاي، نوضح لكم الفرق بين الهايلايت والفرق بين الكونتور. فوالا دونك كاين اللي يبرزوا به الهايلايت يحطوه هنا تحت عينهم في جبهتهم هنايا ومام هنا وهنا، شغل يحطوا على هذه الطريقه هذه على باش تو بليزيور توتوريال يديروها باش يبرزوا ما بين الهايلايت اللي داروه والبرونزر باش يرسموا وجههم ويبرزوا الحاجه اللي محبين يبينوها في وجههم. فوالا كما قلت لكم ان شاء الله في الفيديو الجاي راح نفهمكم انتر البرونزر والهايلايت. دونك كاين يستعملوا اللوز باودر لابراز الكونتورينغ ديالهم تاني باش يبان بروبر وتبان المكياج تاعهم شباب. ثاني كاين يستعملوه باش يديروه كمثبت للفون دو تان او لونتي سيرن كما قلت لكم. والدور تاع لا بودر كومباكت هي نفس الدور تاع لا بودر لوز باودر، ماشي في كامل دي شوز. لا بودر كومباكت باغ كونطر تعطيك اون كوفرونس، تعطيك تغطيه للفون دو تان تاعك، زيد تعاونوا. باغ كونطر لوز باودر ما تعطيكش تغطيه، هذه تثبت لك برك الفون دو تان لونتي سيرن. باغ كونطر هذه البودر كومباكت لا بودر اللي يجي هكا مضغوطه تقدر تعطيك ميم تغطيه للمكياج ديالك. كاين ميم يستعملوها وحدها، هذه يستعملوها وحدها بلا ما يستعملوا كريم، يديروا لا بودر وحدها و كون فون دو تان. تقدري هذه ثاني ديريها ميم في صاكك، هذه ما تقدريش، هذه تقدري ميم خرجتي تفطري ولا راكي قاعده في سال دي فات ولا تجبديها وتشدي هذيك ليبونجا ديالك وديري. باغ كونطر هذه ما تقدريش تمشي معاك باسكو جايه بودر وتغنجي قالك نديريها في صاكك. فوالا لا ديفيرونس بين لا بودر كومباكت اي لا بودر ليبر. لا بودر ليبر الدور تاعها تثبت لك المكياج تاعك،
تبرز لك الهايلايت تاعك باش تحبي تبرزيه. كي ديري الكونتورينغ بصح ما عندهاش كوفرونس، ما تكوفري لكش يعني لا كانوا عندك عيوب في وجهك ولا ما تكوفريهم لكش. باغ كونطخ البودغ كومباكت تعطيك تغطيه لل يعني كاش عيوب ولا لوجهك. تاني تخلي المكياج تاعك يشد مده اطول، واذا كان عندك وجهك دهني ولا افرازات دهنيه ولا ديريها تعطيك لو تان تاعك يبان مات. وتاني تقدري ديريها في الصاك. باغ كونطخ هذه ما تقدريش ديريها في الصاك، تمشيها معاك ديرها معاك الخدمه للعرس. ما نديريش تغنقيقه في صاك، ترفديها معاك نورمال. دونك هذه هي المعلومات اللي عندي على البودغ كومباكت. الفرق بين البودغ كومباكت والبودغ ليبر اللي تجي كما قلت لكم ليكيد ولا شغل كما قلت لكم كي الفارينه ولا كي المايزينا. اللي عندها معلومات زياده تكتبهم لنا تحت في صندوق الوصف. و على حسب ما شفت انا فيديوهات، انا جامي جربتها باش نكون صريحه معكم، مي شفت نتائج تاعها في دي فيديو كيما انا كيما نتوما، وكانت نتائج تاعها ولا فينيسيون تاعها شابه، اللي هو بديل لابودغ ليبر اللي هو التالك. فوالا دونك لو تالك هذا تاع بيبي تقدري تستعمليه كوم بودغ ليبر كيما هاديه. ديري شويه في يدك ولا في كاش هكذا اون بواط غلاق ولا، وديري في ليبونجا وديريها في الاماكن اللي كي حابه يبرز فيها الكونتور تاعك ولا كي حابه باش تبتي بها مكياج تاعك. تستعمليها كوم بودغ ليب كيما قلت لك، وتعطيك نهايه فينيسيون شابه المكياج تاعك وناتشورال. ما تعطيكش يعني اني في كما حنا نقولوا ما تعطيكش اني في شغل تاع تبان باللي كي دايره حاجه في وجهك. كونترير بعد عفو التالك جاي فريمون خفيف. تاني اللي عندها بو سونسيبل ما تحملش المكياج ولا هكا كي دير هاد لو جور تاع المكياج تعطيها وجهها ما يحملش، دونك تقدري تستعملي التالك تاع بيبي نعطيك انيفي ناتشورال. كما قلت لكم انا على الصعيد الشخصي ما جربتهاش، ما نكذبش عليكم، مي شفت فيديوهات تاع اللي جربوها. فوالا ماي بيوتيز، كان هذا هو الفيديو تاع اليوم اللي تعلمنا فيه حاجه جديده وعرفنا الفرق بين لا بودغ ليبر و لا بودغ كومباكت ولا لوس باودر ولا الفون دو تان هذايا. فوالا ان شاء الله نكون نفعتكم فيديو تاع اليوم بحاجه جديده. ان شاء الله دوكا نيبورت كيل جون في بدات المكياج ولا مبتدئه ولا مام وحده عندها شحال وتلفت لها اونتر لا بودغ ليبر ولا بودغ كومباكت وتتلف لها واش تشري، دوكا عندك فكره وعرفتي باللي في زوج مهمين تقدري دوك تشريهم في زوج، بصح كل وحده على بالك الدور تاعها وشنو. ان شاء الله تكونوا استفدتوا ماي بيوتيز. كما قلت لكم اي وحده عندها معلومات زياده على هاد المنتوجات الثانيين نشاركها معكم في هاد السلسله تاع الفرق بين، زيد تفيدنا لتحت بهم في لي كومونتير باش ما نزيد نستفاد معاكم نتعلم تاني حاجه جديده معاكم. لو كان واش نشارك معاكم واش نعرف ولا المعلومات اللي عندي دابخي انا تاني واش شفتكم دي فيديو دي توتو دي كونساي على هاد المنتجات اللي نشاركها معاكم. وفوالا دونك ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي ماي بيوتيز. ما تنساوش دخلتوا جدد للقناه وجزتي على قناه ديزاد بيوتي، نقول لك مرحبا بك. وما تنساش تشتركي في القناه وتعبسي هذاك الجرس باش يلحقك الجديد تاع لي فيديو، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. باي بيوتيز.